الناس اللي كدير التجارة الالكترونية، البنك اللي خصك تتعامل معاها هي السياج. علاش؟ فاش كتبغي تخلص Ads راه كتخلص مرة واحدة في العام ديك التحويلات اللي كدير من الدرهم للدولار. الابناك الاخرى راه في كل عملية كيقطعوا لك على حساب ديك ال montant اللي غادي تقطع. هنا السياج كتقطع لك شي 50 درهم مرة في العام. قبل تعطي ال RIB ديالك الشركة ديال livraison غتعامل معاها، سول اخويا سول على راسك عاد عطيهم. سير اخويا سول البنكه ديالك اللي عنده، قول لهم اودي انا غادي نعطي ال RIB ديالي للشركة ديال livraison، غادي نبدا نخلص Ads، كنبدا نخلصوه بالدولار، شحال غتبقاو تقطعوا لي في كل عمليه؟ وعاد سير سول السياج. وعلاش كتلقى كاع الناس اللي كتبيع وتشري في التجارة الالكترونية كتلقى عند السياج؟ يلا تبارك الله عليكم، نشوفكم ان شاء الله في موضوع جديد، فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.